الله وبركاته. دونك نشوفوا مع بعضنا توا gestion de route avec Angular 5. دونك نبداو عملنا création d'un nouveau projet. نشوفوا normalement projet نتاعنا هذي simple juste avec le new file new project نختاروا Angular CLI ونخدموا البروجي نتاعنا bien sûr sans problème. دونك نشوفوا لهنا باش نشوفوا لنا في البروجي نتاعنا كي رانيناه نورمالمون شنو يخرج لنا. تري بيان يخرج لنا هذه واضح. دونك باش نجيو للحل نتاعنا باش نشوفوا لا جيستيون دو روت نحاول باش نحيو هذا واضح. وباش نعملو توا اول حاجه باش نعملو بار اكزومبل باش نمشيو نعملو بار اكزومبل مثلا بار اكزومبل هذه هو ونمشيو نختارو فيه ونعملو هذه بار اكزومبل هذه هو هيك واضح. باهي باش نجيو لهنا باش نمشيو اول حاجه باش نمشيو نصنعو لي كومبونونط نتاعنا. نجمو نعملو تيرمينال اخر للخدمه باش نخدمو فيه نعملو ان جي جينيريت سي كومبونونط معناها وبعد شنو وباش نعملو تري بيان نعملو الهوم تاعنا تري بيان. بعد باش نصنعو كونتاكت تري بيان لا سي تري بيان خاطر هما جاو زوز كيف بعضهم دونك تري بيان. دونك نسكر هذه نكتيليزي تري بيان نلقاهم زوز لهنا واضح. يلا باش نجيو لهنا باش نعملو لنا باش نعملو كون ونحوطو بار اكزومبل باش نعملو الراوترز ايكال ومش نمشيو نعملو الراوتر نتاعنا. كيفاش نعملو الراوتر نتاعنا؟ ما ننساوش نحطو دو بوان راوتر هكا ولا واحدة تو يعمل حل الكروشي نتاعي ونعمل باث نتاعي. اول باث متحل الابليكاسيون تاعي شنو باش يخرج لي؟ اول ما تحل الابليكاسيون تاعي بيان سور باش يخرج لنا الهوم. دونك باش نجيو لنا باش نعملو باث دو بوان دوبليكات وبعد نورمالمون باش نعملو الكومبوننت تاعنا دو بوان ونسموها بار اكزومبل هذه بارت دو فون باش تحل لنا على الهوم كلاغ. باش ندبليكي لنا كي يحط لهنا حل كونتاكت واضح هكا سي بون. اي بيان سور نون دو لا تاع الكومبوننت تري بيان تاع الكومبوننت هذا تري بيان. دونك باش نجيو لنا بعد شنو ناقص اللي هم شي تسمى راوتر موديول هكا. لا لازم يعطينا مش قاعد لا خاطر ما كملش اندكسي لو تاع هيك علاش مش قاعد يعطي يعطي في البروبوزيسيون تاعو فوالا. نجم انا نجي لنا خليه نرجع بيه لنا هنا نجي نشوف ديجا لهنا شوف انا خرج لي الهوم كذا بين هذوك الزوز. باهي باش يوصل هو الساعه يلزمني نرجع لهنا شنو نحط لنا لازم يكمل باش يعود يعطينا هو لا بروبوزيسيون تاعنا نستناو شويه لين يكمل. تري بيان. دونك باش نشوفوا لهنا دونك عملنا الراوتينغ دونك باش نعمل بيان سور لامبورطاسيون تاعنا دونك ا دونتري عملنا لامبورطاسيون تاعنا سميناهم هذوما ما نسيوش البوان فيرغول بيناتهم. تري بيان. بعد باش نجيو لهنا باش نمشيو نعمل الراوتر موديول بوان فار راوتر وش نحطو لنا الراوتر اللي حطيناه الفوق كيما نجمو نعملوها في فيشي وحدها وتكون هذيك سي بون. دونك سميتها هي نفسها نورمالمون تبقى مريقة باث
بارامتر كومبوننت حطينا دو بوان سي بون هكايا. تعرف شو جي اس روترز لا بدل من فوق في البورت لا اللغات الراوتر هذيك نسبة فاس جاني نفس البروبليم حطيت انا لا أرى كيسين قبل ندوي ناقصين حاجة بون فيرمي واحد. أو أي راوتر في مخ تاع الروتينغ تري بيان ميرسي. دونك راوتر ماهيش راوتر تري بيان. دونك باش نجي لهنا باش نعمل ان جي موان او. دونك تعدينا لهنا شنو لازم نزيدو لهنا. دونك هنا راوترز وش نزيدو لهنا لينك باش نعملو لنا هو وبعدها باش نعملو راوتر باش نعملو لنا كونتاكت. دونك باش نرجعو لخدمتنا لهنا باش نعطيو هذيا هو بيان. دونك جيت لهنا باش نافيغي فيه نمشي نشوف البحث نتاعي فيها نورمالمون فيها هذيك وهيك فيها ورك. دونك باش نجي لنا هذوكم باي. دونك باش نعملو لهم هاشريف بيان سور باردون باش نعطيهم هذه هذه نعطيها نزيدو هذاكم سي بون. دونك نحط هذيك ونحط هذيك وجات تري بيان. دونك كل وحده وعطاتني الهوم عطاتني اللينك نتاعها بقيت نافيغي فيها دو مانيير فريمون سامبل. نجم نزيد نمشي لنا نعمل حتى حاجه مزيانه. دونك ناف بوت ستراب ونعملو 3 دبليو اس سكولز ناف بار لهنا. نجم نشوفو ناف بار مزيانه هكا تبدا نجم تخدم بها. ناف بار تبدا تخدم بها كيما حاب انتي. دونك نجي لهنا دونك باش يجيو هذا هكا. دونك نجيو لنا هذه خاطر ما عطيناهاش نورمالمون بوت ستراب تاخذ البوتستراب نتاعها نجم نخدموها لنا ناخذها من خير ناف دونك لهنا في الناف نجي لهنا قاعد تجي هكاك تبدا والا تبدا تعطيها شويه هكا نجم تعطيها شويه ديزاين نجم نشوفو هكا حاجه très bien CSS très bien. دونك نجي نشوفو لهنا بالCSS ياخو نفس ستيل لهنا نحاول نلقى هذيك خذات نفس ستيل هكا والا هكايا تاخد كولار ولا بالطريقه هذه. هاي بار اكزومبل نمشيو بالطريقه هذه طيب بيان. دونك عندنا ستيل CSS نتاعنا باش نحطوه في CSS طيب بيان. وباش نجيو للبادي الكل هاكوما. دونك باش نحاولو بيان سور نحطوه لهنا واضح. دونك
التكست هذا كله البادي بتاعنا. في وسط البادي هذا باش نعملو، باش نحطو الراوتر بتاعنا لهنا، وهذوما اللي عنا احنا بار اكزومبل نجمو نتستيو جست هذه، نعملو راوتر لينك هذا، ناخذ هذه كونتاكت très bien. نجيو لنا قاعدين نبدلو، قاعد يتبدل فا. اما لك اللي هنا لاحظ انه السي اس اس ما مشيش لنا. شكون يقول لي علاش؟ لا ما نجمش نعمل بادي مرتين، دوك وين نحطها سي اس اس هذه؟ في ستيل السي اس اس هذا اللي هو ذا جلوبال باش يمشي عليه. دونك يجي لهنا تري بيان، خاطر هي تابعه البادي، والبادي ماهيش تابعه في الكومبوننت هذيك في الاندكس، وهي حاجه مش تابليكي على الاندكس، دونك لازمك تمشي للستيل جلوبال. تري بيان، شفت شفت كيما تحب، كيما تحب انت تنجم تابليكي تعمل تحب عليه انت. دونك تجي هنا بار اكزومبل، كان انت عندك بار اكزومبل كونتاكت هذه فيها ايماج، تمشي تجيب ليماج، دونك تجيب ليماج وتحطها و سي تري سامبل بيان سور. دونك نجم تجيب ليماج سي فريمون منين تحب انت. نجم نجيب ليماج سي اي دي جايز، دونك نجيبو من هنا عشان تاع ليكول سواء تاع البواد. دونك نجيبو لنا بار اكزومبل هذه كيما تحب. دونك هذه نسجلو ليماج هذه، اي سامبل باش نحطها لهنا. حط ليماج اي عاد نورمالمون يخرج pas de problème. دونك ليماج مش تكون لا تحت لسات، بعد سلاش، بعد لوجو بوان بي ان جي. واضح؟ دونك باش تجي انت ليماج باش تقراها بيان سور، باش تقراها لهنا هذيك حاطينها في الكونتاكت، كي تمشي الكونتاكت تلقاه، كي تمشي لاخر ما تلقاهش. واضح؟ تري بيان. دونك هذا كيفاش حاطينه وكيفاش حاطينه وصلنا نعملو نافيغاسيون بيناتهم، بين هيك وهيك. واضح؟ تو بار اكزومبل باش نشوفو كان نعملو تابل، كان نعملو تابل مثل ولا قبل التابل نشوفو مع بعضنا كيفاش نعملو الخصي. معناها باش تكون عندنا اتون في هذا كان شكون مثال بار اكزومبل في الموديول هذا كان نحط حاجه مش موجوده الفوق. لاحظوا لنا نحط نابورت كوا هيك خرج حتى فا ما خرج حتى. كيفاش تعمل؟ ايه جيت انا حطيت اي حاجه فوق، يعني هذيك الرول تاع نوت لينك ما حط حتى شيء، لازم يعني يهزني البلاصه. دونك شوف نعمل، دونك سي كري نجيو لهنا نزيد بوان فارغول، نجي لهنا نقول دو زيتوال ونحط له لهنا بار اكزومبل وين يرجع يرجعنا للهوم مثال، كنحط له اي حاجه. واضح؟ دونك ناكتواليزي لهنا، ندخل لهذا حط لي سي بون. كان نمشي انا هكا ديما رجلي تحط في الهوم وورك، كان نحط مثال نحط اي حاجه لهنا، هاب نجي لحتى ونحط في هذه باردون
دونك اي حاجه نجي تو نحط لنا اي حاجه. دونك شو هسه، دونك اي غلطه ثم اي حاجه تمشي ولا تتحط في الروتين مش موجود، الروتين هذاك والروت هذاك مش موجود اوتوماتيكمون باغ ديفولت. دونك اش باش تعمل انت؟ نجم تعمل كيما هكا. مثل باغ اكزومبل هنا ان جي سي ولا جينيراتور سي، وتقول له نوت فاوند لان باغ اكزومبل كومبوننت، مثل نعملو كومبوننت واش نسموه ونعملو لها مثل 404. واضحش؟ مش يجي لنا جينيريت باش يمشي جينيري لي واحدة 404. دونك باش نحط لنا 404 وال 404 هذيك باش نحط فيها هاني نابورت كوا. وي باش نحط فيها لهنا غير جات بالبيعات فيها 404 بالبيعات. دونك نجي لهنا ونحط. دونك نجي باش نحط أي حاجة. دونك باش نحط أي حاجة طاح لهنا على خاطر رانيناش رانيو هكا. très bien. دونك لهنا باش نحط مثل نابورت كوا يسي باش نمشي يعمل هو حطني في 400 في 404. واضح؟ انا هزني حطني في 404 في 404. كلاغ؟ نجم انت تخرج له ميساج لهنا نقول له نوت فاوند هذه ولا اي حاجه ولا هذه ولا اي حاجه، تنجم تخرج كومبليتمون من هنا. واضح؟ تخي بيان. دونك ميرسي.